السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم في الحصة 17 class number 17 with the pre-IELTS group 2. Today I'm going to start على طول حنبدأ مع some of the linking words. حنبدأ ناخذ في الwriting ثم راح ناخذ مثال بعض الإجابة من زميلكم محمد بن خليفة. راح نصحح الإجابة على الشاشة أمامكم. حنأخذها بشكل كيف يتم التصحيح وكيف يتم التعامل مع القطعة، لكن من ضمن الأشياء اللي هي مهمة جدا اللي هي linking words. إحنا الأشياء التي عادة تكون ذات أهمية قصوى في يا إما رفع الدرجة أو خفضها الدرجة، اللي هي we say sentence connectors or يسموها signposts or discourse markers. المهم عندها عدة أسماء، أو transitional signals. المهم هي أدوات الربط. عندي هنا حنبدأ بالتطبيق اللي هو على طول حبدأ مش راح أخذ الجدول، حبدأ في الجمل التي عندما تكون عندي تشابهات. إحنا تكلمنا في الواجب في الهوم ورك، كان هناك عبارة عن وصف، مثلا وصف ما هي أفضل أشياء مثلا لشراء سيارة، ما هي أحسن شيء لترتيب مثلا عرس ناجح، وهكذا. لكن حنبدأ اليوم بهذه الأدوات الربط، ثم ستشاهدون المعنى، كيف المعنى يصل بشكل دقيق جدا عندما تستخدم أداة ربط صحيحة. خلينا نشوف اللي هي الجمل الأولى. كما حنبدأ بالمتشابهات. Sentence connectors can appear in various places. هنا ملاحظة مهمة جدا، إنه أدوات الربط يجب أن يضعها الطالب في عدة مكانات، in various places. لازم هذه كلمة الفرايتي تكون موجودة عادة عندما الكتابة. لا يجب أن نضعها دائما في البداية أو دائما في الوسط، لا، يكون فرايتي، ممكن في البداية ممكن في الوسط. واليوم أيضا حنشاهد بعض أدوات الربط في النهاية. Tokyo is the financial heart of Japan. New York is the center of banking and finance in the United States. إذا عندي كلمة financial heart of Japan وعندي center of banking. إذا المدينتين متشابهة، فإذا لازم نستخدم شيء اللي هو يبين أو يوضح السيميلاريتي. Tokyo is the financial heart of Japan. Similarly, New York is the center of banking and finance in the United States. Or likewise, New York is the center of banking and finance. نستخدم also لما يكون هناك إضافة. We also often appears in the middle of or at the end of sentence. Don't use also with semicolon. لا توجد also semicolon هذه اللي بهذا الشكل، لا نستعملها مع هذه الفاصلة. Tokyo is a major financial center. New York is a center of banking and finance also. إذا شوفوا جت هنا كلمة also، جت في النهاية. وممكن أيضا أن تأتي عندي هنا، جت also في finance also، أو تأتي هنا New York is also a center of banking and finance. لكن شنو هنا الذي حصل؟ عندما نربط هنا أصبحت compound. هذه compound، هذه compound، هذه الجملة مركبة. أما هذه التي أمامكم فهي عبارة عن simple. أوكي، يس. لماذا simple؟ لأنه مفصولة بنقطة ما بين الجملتين. Number 1. حنيجي كلمة to معناها تجي في عدة معاني. تأتي ممكن في الadjective معناها very very. It's too cold today. It's too hot today. فممكن تأتي to زائدا adjective كصفة للمبالغة.
too hot، يعني ممكن نقول hot، بعدين نقول very hot، ثم أخيرا too hot، فصيغة مبالغة، ساخن، ساخن جدا، جدا جدا ساخن، هذه واحدة. or تأتي بمعنى أيضا to، يعني لا نكرر المعنى في الجملة. نيويورك، طوكيو is a center of style and fashion، حتكون هنا semicolon شرح. نيويورك is too، معناها نيويورك is also a center of style and fashion. فهنا نيويورك is too، فهذه نيويورك هذه تعتبر جملة كاملة بهذا الشكل، وأداة الربط جاءت في الأخير، إذن معناه هنا أيضا. Okay. Tokyo is a center of style and fashion and New York is too. And New York is too. وهنا الكاتب استخدم and مع فاصلة. As تأتي أيضا للمقاربة والمقارنة. Is a subordinating word. Subordinating معناها مساندة. It begins a dependent clause. The word just makes it stronger. Notice that you use comma even when the independent clause comes first. حتى لو كانت الجملة independent اللي غير يعني احنا نقول مستندة عن نفسها، ممكن حتى لو جت first لكن لازم نستخدم معها كوما. شوفوا هنا Tokyo is trendy and hip. Tokyo is trendy and hip. يعني فيها موديلات وفيها انواع الستايلز والفاشنز. As New York is or just as New York is. إذا ممكن نقول as New York is or just as New York is بهذا الشكل. طبعا هذه الاندبندنت هذه اللي هي هنا غير يعني لا تستند لوحدها، لا يمكن أن تعتمد على وحدها، أما هذه dependent فهذه مستقلة، هذه dependent وهذه independent. These words act like adjectives. شوف هنا Tokyo's and New York's traffic problems are similar, okay, are similar or are equal or are the same. يعني كأنها تستخدم كصفة، فإذا similarity لوجود لتوضيح الفروقات، التشابه أو الاختلاف. Tokyo and New York have similar traffic problems, have equal traffic problems, have the same traffic problems. Okay. ثم تأتي أدوات ربط تشتغل كأنها prepositions as prepositions. Tokyo's traffic is similar to New York's, or Tokyo's traffic is just like New York's, or like New York's, or the same as New York's. هذه كلها تستخدم في بيان التشابه. لحد الآن احنا نتكلم عن التشابه لحد الآن. Yes. هنا كلمة like، طبعا هذه أنا أحبها حقيقة، هذه like لأنه تأتي بالبداية وتربط جملتين dependent أو الفريز مع جملة. Like New York, Tokyo has traffic problems. طبعا like New York بهذا الشكل. Tokyo has traffic problems. وهنا تأتي كأنها كاستخدام الصفة، كاستخدام للصفة بهذا الشكل. حنتقل الآن إلى بعض الجمل الأخرى بنوعية أخرى لاستخدام كلمة equally. Tokyo and New York city are equally crowded. هذه هنا معناها كأنه معنى موازي أو متوازي، يسموها parallel meaning، أي معنى متوازي. Equally, like the same.
لماذا هذه قد تبدو مملة أو قد تبدو كذا؟ يعني قد واحد يقول لك هذه والله يعني كأدوات كثيرة. نعم هذه أدوات كثيرة، لكن تعمل نوع فرايتي. السر في الآيلتس كل الآيلتس اللي هو الفرايتي، كلمة فرايتي، التنوع. كل ما تعطيني تنوع معناها أنت الدرجة 7 فما فوق. هذا السر في الآيلتس. كل من يحب يحقق 7 أو 6 ينطلق إلى 7 و8 و9 لازم يكون ملم بكلمة variety، أي أنواع بهذا الشكل. لأن كلمة variety versus حتكون عكس كلمة mechanical، الربط الميكانيكي، الربط المصطنع أو المتصنع، أو الربط اللي هو عادة الطلبة يحفظوه عن ظهر غيب. بعض القواعد تحفظ أو بعض الأدوات يتم حفظها كحفظ عادي، كأنه يحفظ قصيدة أو نشيد أو إلى آخره، ويدخل الامتحان على طول يتم اكتشافه أنه this is not spontaneous، ليس عفويا، ليس يستخدم بشكل حقيقي بهذا الشكل. أوكي، هنا حنجي شوفوا هنا بعض الجمل، حنأخذ بعض المعاني. فهناك بعض الجمل حتكون صحيحة وبعضها حتكون خاطئة. The two cities are both trendy and hip. The two cities are both trendy and hip. Trendy معناها فيها نوع من قلنا الفاشن والستايل، وهيب ومتطورة. The two cities are not only trendy but also hip. هذه not only trendy are not only باستخدام not، ليس فقط لكن، but also hip. شوفوا هنا الفرق ما بين الجملتين اللي هو مكتوب right و wrong. The two cities are both trendy and hip. هذه trendy adjective و hip adjective. The two cities are both noisy and have too many people. Yes، هنا هذه إحدى أخطاء الطلبة، يعني هذا أحد most common mistakes. هذه أخطاءكم الآن. هذا one of the most common mistakes. عندما نربط الجملة يا شباب يسموه الباراليزم كما يسمى هنا، أي التوازي، يعني كالميزان. لا تستطيع أن تربط مثلا I like مثلا drinking، حنقول I like ثم هذا drinking اللي هو gerund tea، والجملة الصحيحة التي تأتي بعدها ممكن نقول tea and coffee مثلا. tea I like drinking tea and مثلا coffee مثلا. بعض الطلبة ينسى أنه I like drinking tea and مثلا watch TV. كيف يا عزيزي تستخدم drinking ing ثم تقول لي watch؟ هنا صار تضارب ما بين جزئي الجملة، فالجملة تكون خطأ. هنا the two cities are both noisy، هذه صفة adjective كما موجودة هنا، and have too many people، هذه verbal phrase. يعني هنا adjectival phrase يقولوا لها adjectival phrase، عبارة وصفية، و have too many people adverbal verbal phrase معناها عبارة فعلية. إذا هنا تضارب فتصبح خطأ. إذا لازم نوازي. The two cities are both noisy and clean مثلا، are noisy and crowded. مثلا noisy فيها ضجيج، و crowded with many people، crowded أي مزدحمة. أوكي، فnoisy صفة، crowded صفة، happy صفة، sad صفة. أوكي، slowly حال adverb، quickly حال adverb. فإذا عندما نربط tea coffee وهكذا نربط tea and coffee، drinking and watching، playing and jumping. إذا ing فعل صفة حال بهذا الشكل.
Both New York City and Tokyo have outstanding international restaurants. Nouns. New York and Tokyo have outstanding international restaurants. Then both فيها nouns. Yes. Tokyotes and New Yorkers. Tokyotes معناها يعني الشعب في طوكيو أو أهل طوكيو. And New Yorkers can both eat, drink in any kind of restaurants. إذا هنا عندي الربط ما بين الفعل الأول والفعل الثاني. The two cities have both positive هذه صفة, negative features صفة. Not only Tokyotes but also New Yorkers dress fashionably. إذا not only but also New Yorkers dress fashionably. إذا هنا نتكلم عن اللي هو أهل طوكيو, New York, noun. You can see joggers not only in Central Park but in هيبويا Park. إذا Central Park اللي هو الحديقة الكبيرة في وسط نيويورك, وهيبويا بارك الحديقة الكبيرة الموجودة في وسط طوكيو. إذا أين المشكلة في هذا المكان؟ خلينا نغير اللون إلى الأحمر. نعمل بهذا الشكل. هذا هو. هذا ماذا يسمى؟ inconsistency. أي عدم مش consistency توافق. inconsistency عدم التوافق، عدم التناوب. خطأ بهذا الشكل هذا يعتبر error، لا يعتبر mistake. كل ما يقوم بهذا الخطأ حتكون درجته 5 فما دون في الامتحان بهذا الشكل. طبعا أنا أريكم هذه الأشياء وأرجو أن تؤخذ كملاحظة تسجل على جنب. يعني لما نقول very important، عندما أقول لكم هذه أخطاءكم أرجو تسجيلها أثناء الحصة في كراسة في ورقة على جنب، وتتجمع هذه الملاحظات بحيث كل واحد فيكم يصبح عنده ملخص لهذا الكورس في ورقة أو ورقتين ليس أكثر، فيها ملاحظات جوهرية لو تم تفاديها راح تربحون الكثير إن شاء الله. Okay, any questions؟ أحد عنده أي سؤال؟ Any questions؟ Yes, Doctor. I would like to ask you about what type of sentence that we have when we use and the previous examples. Okay, we have simple or compound. إذا كان مثلا هذه simple مثلا شنو معنى احنا إذا تتذكرون كلمة compound و simple؟ compound لما يكون فيها فاعل في الجملة. يعني مثلا وينها قبل شوية مرينا على واحدة، خلينا نشوف هذه. The two cities are both trendy and hip. فهنا adjective وهنا adjective. هذه simple. لماذا؟ لأنه and ربطت، ليست يعني لم تربط بجملة أخرى فيها فاعل وفعل ومفعول به بهذا الشكل. أوكي، مثلا إذا نقول مثلا حنقول سامي مثلا likes drinking coffee and Hani likes drinking coffee too مثلا. إذا هنا استخدمت أنا هاني وفعل وبقية الجملة مع الآن. هنا أصبحت compound. عندما يختفي الفاعل هاني he she it I they we you أي ضمير يدل على الفاعل يختفي من الآن، بعد الآن تصبح compound. وهذه قاعدة ذكرناها لاحقا يعني سابقا ذكرناها في كثير من الجمل السابقة. Okay, Doctor, if we use the same subject in both sentences, this is compound also?
For example, Yeah. Sami is drinking water and لكن he شنو؟ is not. لا and he is yes لكن حتكون شنو؟ راح تكون simple compound. مش عاد simple، يعني حيكون فيها نوع من الريبيتيشن. يعني احنا الان انا ادفعكم الكل ان يكون مستوى اقل حاجه 6 في الجرامر، يعني اقل حاجه 6 باند 6 يكون هذا المينيمم مهما كان، حتى لو المطلوبه درجه 5 او 5.5 في الامتحان لا ضير، لا نصل الى ال5.5 اذا لم يكن عندي درجتين في التقييم 6، لان احنا عندنا 4 درجات للتقييم، مثلا التاسك ريسبونس، كوهيرنس، كوهيجن، لكسيكال ريسورس اند جرامر، 4. الربط، تاسك ريسبونس الاستجابه للسؤال، الفهم والربط، المفردات والقواعد. اذا اريد واحد 5.5 اللي هو اضعف الايمان، اضعف درجه، لازم يكون عندي درجتين 5 ودرجتين 6 من اجل ان تطلع ال5.5. يعني هكذا 6 6 12 و 10 5 5 22 تقسيم 4 تطلع 5.5. فاذا احتاج هذا الشيء، هذا التاتش، هذا الكيك، ان لازم يكون عندي اقل حاجه 6.5 6 في الجرامر. فانت ما تقولين اند هي، لا حتكون ضعيفه شويه نجلاء. فانت لو تقولين هاني loves مثلا drinking coffee and tea افضل بكثير من تقولين هاني likes drinking coffee and he likes drinking tea. تصبح tedious، ممله شويه لما تطوليها، يعني لا يوجد داعي لها. اوكي؟ يس، هذا معناه بالكونسستنسي، اي بالثبات، بالتماسك، بالكوهيرنس اند كوهيجن. يس يس، يعني ليس التعقيد او الجمله عندما نركبها ليس كل الاحيان مطلوب التعقيد او التركيبات المتقدمه، ليس في كل الاحيان. هذا هو اللي يقول عليه you feel the language، تحسون في اللغه، ثم تبدأون بوضع قاعدة لهذا اوكي. اوكي، حننتقل الآن إلى أنواع أخرى من الجمل. يعني مثلا هنا عندما يكون عندي sentence connectors connect two independent clauses. يعني مثلا حنشوف هنا في عندي جملتين أي لا يمكن الاعتماد على نفسهم، بل يستندون على بعضهم لتكوين المعنى. Most baby animals can walk within few hours of birth. Okay, most baby animals can walk within a few hours of birth. In contrast, or on the other hand, or however, a human baby needs about 12 months to learn this skill. إذن هنا most baby animals can walk within a few hours of birth، هذه تحمل معنى كامل. ممكن تقولين but، ممكن تقولين in contrast، on the other hand، لازم في كوما طبعا. A human baby needs about 12 months to learn this skill. إذن حنيجي هنا نستخدم but للكونتراست، لكن شو لازم في الكونتراست؟ لازم يكون exact، تطابق. إذا لم يكن هناك تطابق فحيكون هناك خطأ. The language center is on the left side of the brains of the right-handed people, but it is on the right side of left-handed and we say the ambidextrous people، اللي هم يعني left-handed، يعني احنا عندنا نقول عليه right-handed people، الناس تكتب باليمين والذين يكتبون باليسار. ليش؟ لأن عندي هنا right-handed و on the right side and of left-handed. إذن هذا opposite هذا.
اوكي. في الشرح بالانجليزي بالنسبه اللي هو هذه طبعا الكلمه ambidextrous، طبعا ليس كل الناس بهذا الشكل. able to use both hands equally، وهذه نوعيه نادره جدا من البشر. You know what's the meaning of to use both hands equally? ambidextrous معناه يستطيع أن يكتب باليمين كما يستطيع أن يكتب بنفس الطريقة باليسار. Believe it or not. أيام زمان لما كنت في الإعدادي والثانوي كان عندنا أستاذ من العباقرة طبعا، كان يكتب بخط الرقعة على السبورة، أستاذ لغة عربية، بيده اليمين، يعني يكتب خط الرقعة اللي هو معروف اسمه خط الرقعة، يكتب على السبورة. يده اليسار فقط متخصصة بالخط العربي، خط الثلث، خط النسخ، خط الديواني وإلى آخره. قد يبدو الكلام عجيب، لكن دائما يحب يستعرض سبحان الله. يس، كان يستعرض عضلاته، وكان الإنسان الوحيد اللي شفته في حياتي يستطيع أن يكتب جملتين منفصلتين في نفس الوقت. إيد اليمين تكتب جملة وإيد اليسار تكتب جملة. كيف هذه؟ لحد الآن لم أفهمها. الله أكبر. يس. اسمه ناجي الجبوري، كان اسمه ناجي الجبوري، ما زال حيا يرزق. اوكي. لكن رغم عبقريته اللي الله يكتب خير. اي والله، لكن عبقري كان في العربيه وعبقري في الخط، فكان هذه القدره معروف. يعني حتى كلمه ambidextrous لا تنطبق عليه، لانه يكتب كل، يعني ما اعرف، جربوا انتم في يوم من الايام ان امسك قلمين رصاص واحاول تكتب جملتين. اكتب في اليمين احب برشلونه، والثانيه اكره ريال مدريد. Iraqis are the masters in Arabic. Yes, anyway, yes, he's really good. يعني لكن هذا كان حالة شاذة يعني من العبقرية، يستطيع أن متحكم بفصي الدماغ بشكل لحد الآن لم أجد حل لحالته لحد الآن. يعني كم لي في التعليم وتخصصت وكذا، لم أعرف لأي حد عنده بهذا الشكل. أوكي. كلمة يد، هذه اليد يا شباب من أكثر الكلمات اللي هي قليلة الاستخدام مع طلبة مدارسنا أو طلبة جامعاتنا أو طلبتنا إحنا في اللغة الإنجليزية اللي درسوا في المدارس العربية. لماذا؟ الشهيرة جدا اللي هي الأند والبط، لكن يت إلها نكهة خاصة لما تتكلم على surprising or unexpected continuation. يعني عندما يحصل يسموه detour أي انعطافة مفاجئة غير متوقعة. The left side of the brain controls logic and reasoning, yet it also controls language. Then the left side of the brain controls logic and reasoning. المنطق واللي يسموها يعني إيجاد الأسباب للأشياء، logic. Yet it also controls language. فهنا الغريب أنه اللانجوج ليست دائما لوجيك، ليست دائما منطقية، بل ممكن الشخص أن يكتب مثلا قصيدة شعر مثلا، يكتب أو يعني يكتب قصيدة عاطفية أو قصيدة شعر والكلام في تناقض غريب لكن يوصل المعنى، وهذا هو الغريب في الموضوع. إذن the left side of the brain controls logic and reasoning yet. فهنا أريدكم تركزوا لي على اليت هذه، أوكي، بهذا الشكل. يعني مثلا هي يعني ليست بقوة however، لكن أفضل من however في بعض الأحيان. يعني مرات الطالب يستخدم كلمة however، لكن يت تعطي معنى أدق وأقوى من however، أفضل في كثير من الأحيان بهذا الشكل. مهم معنى انعكاسي. مثلا he studied
he studied مثلا mathematics for many years, yet he didn't work with it. إذن he studied mathematics for many years. إذن متوقع أنه درس عدة سنوات، المتوقع أن يشتغل في الرياضيات. Yet he didn't work with it. لم يعمل بها. إذن هنا انعطاف في المعنى. كل الذي أدفعكم ليه يا شباب أنه نطلع من النمطية. أوكي، هنا حنستخدم while, whereas. طبعا while و whereas more formal، يعني أكثر شوية. إحنا شو نقول formal يعني أكثر رسمية. أوكي. While and whereas can begin either close، يعني ممكن نبدأ في البداية. Always use a comma even when the independent clause comes first. Okay, I have brown eyes. While my brother's eyes are green. إذن while. Okay, هل ممكن أستخدم هنا but؟ ممكن. لماذا يا خالد؟ لأنها تجي معنى ولكن يعني. We cannot use but because there's not contrast. يا سلام عليك. أو طبعا هذه دخلة تقول منفرد أنت بحارس المرمى، هذه الخشة بتاعك تقول راس حربة هجوم ودخلت على حارس المرمى. هجمة مرتدة. فاجأني. Yes. خالد, this is not a contrast. لا نتكلم عن العكس هنا يا خالد. I have brown eyes. أنا عيوني بنية. While my brother's eyes are green. لكن هو عينه خضراء. يعني لا يوجد عكس هنا. أنا عيني بنية هو عينه خضراء. هل هناك عكس في الموضوع؟ هذا لون وهذا لون. لا نقصد العكس، لكن نقول بينما بهذا الشكل. فإذا لو قال بط هنا ليست خطأ، لكن حتقل الدرجة. وهذه الأخطاء ليش اليوم أركز على أدوات الربط؟ لأن بعد شوية راح نبدأ تصحيح ورقة محمد خليفة. Okay. While I have brown eyes, my brother's eyes are green. Whereas I have brown eyes, my brother's eyes are green. شنو الفرق ما بين الجملة الأولى والثانية؟ ما بين الربط الوايل والwhereas في الوسط والوايل والwhereas في المقدمة. I believe it's stressing on the idea of different eyes color of his brother. Okay. In meaning one, the meaning is parallel. المعنى متوازي ما بين الجملة الأولى والثانية. يعني sentence 1 تساوي sentence 1، نقول الجملة الأولى تساوي بالطول وبالعرض وبالوزن وبكل شيء sentence 2. شنو الفرق هنا في الوايل؟ شنو التركيز هنا يا سادة؟ التركيز على sentence 2. He's stressing on the sentence 2. يا سلام عليك. ما تستحق الهدف أنت بجدارة. أوكي، إذن هنا the focus is here. While I have brown eyes هو هذا الماشي يعني في العائلة، مثلا كل تقريبا أمي عيونها يعني بنية وأبوي عيونه بنية وأخوي وأخواني. My brother's eyes واحد منهم are green. فإذا هنا التركيز على هذه الجملة. إذا مجرد ما غيرنا مكان الوايل والwhereas في المقدمة أصبح التركيز على النصف الثاني من الجملة. إذا بهذا الشكل while يعني أنت تعرفني مثلا وتعرفني وأنا صاحبك وكذا، وأقول لك وتعرف أنه عيوني بنية، لكن أريد أفاجئك أنه أخي علي الصغير، عندي أخ اسمه علي صغير،
while I have brown eyes, my brother's eyes are green, or Ali's eyes are green. أنت حتتفاجأ، ليش؟ لأنه تعرفني وتعرف العائلة أنه عيونهم بنية، إذا علي هو الوحيد اللي عنده الطفرة، إذا هنا التركيز على الثانية. أوكي، حنيجي نستخدم كلمة although و though or even though، حتى تجي بعدين، حتى even though موجودة هنا. هذه أرجو التركيز عليها، very important، لأنه حتستخدم كثيرا جدا في الكونسيشنال sentences، في الجمل الكونتراست والكونسيشنال، وتأتي في الريدنج لاعتبارها أنه تستخدم في الصيغة الأكاديمية اللي هي although و though. ترجمتهم الاثنين مع بعض هي بالرغم من، لكن عندك although هي أكثر more formal than though. Both are okay. هنا حنستخدم when one idea is surprising or unexpected of the other idea. مثلا حنشوف my grandfather is the wisest man in our town, although he never finished high school. إذن my grandfather is the wisest man in our town, even though، طبعا even though معناها تركيز أكثر من although he never finished high school. فالجملتين تماما عكس بعضهما. أوكي، ما هي الجملة المفاجئة هنا؟ هل هو أكثر ذكاء أو أكثر شخص ذكاء في المدينة، أو جملة he never finished high school، أو جملة لم يكمل دراسته، أو رجل أمي مثلا؟ ما تتوقعون شنو المهمة هنا؟ Which one is more important في رأيكم؟ I think the first one. You think the first one? Yes. Okay. Okay. Is being clever? Is being clever is a strange thing, or being clever without finishing high school is a strange thing? Or which one is more strange than the other? To be clever only, or to be clever but without even being to school? Yes, the second part. The second one. هنا الكونتراست. ولهذا هذا هو المعنى المفاجئ. اوكي، مثلا حنقول he won مثلا this young man won the car race even though he doesn't have driving license. إذن هو يفوز بسباقات السيارات بالرغم من أنه لا يحمل رخصة قيادة. طبعا لما نقول هذا الكلام في المجتمع الغربي معناها لا يستطيع هذا الرجل أو هذا السائق المحترف أن يقود في الشارع because he doesn't have a driving license. فنستغرب كيف يفوز بجواز سباقات السيارات وهو أصلا رخصة قيادة لا يملك رخصة قيادة. فهنا تكون السبرايز بهذا الشكل. أريدكم I want you to feel the meaning. Although he never finished high school, my grandfather is the wisest man in our town. إذن أين أصبح التركيز هنا؟ في الجملة الثانية. Although he never finished high school, my grandfather is the wisest man in our town. أين المفاجأة هنا؟ اختلف الوضع. Yes, the second part, I think. أصبح أيضا هنا. فإذا he never finished high school يعتبر شيء عادي، يعني شيء كثير من الناس لم توفق، لم تكن محظوظة لإكمال الدراسة، أو يعني لم يذهب إلى الثانوي مثلا، أكمل الابتدائي، لكن أن يصبح الأذكى فهنا أريد هنا كلمة wisest. وهكذا يا شباب بالتلاعب في الجملة نستطيع أن إحنا شو نقول sentence we say focus، أين نركز المعنى، وهذا ما يسمى بالconcessional. concessional أي تعطي رأيين
الرأي الأول اللي هو رأي عام، والرأي الثاني هو رأيك أنت، رأيك الخاص أنت. إذا my grandfather is the wisest man in our town although he never finished high school. هنا معناها proud. I am proud. Okay. إذا my grandfather is the wise. never معناها جدي لم يكمل المدرسة أبدا بهذا الشكل. الثانية wisest man in our school أيضا هنا sorry in our town هنا proud. أنا هنا فخور، ليس إنه لم يكمل الثانوية كما في الأولى، بل أنا فخور إنه الأكثر عقلاً، الأكثر رجاحة العقل بهذا الشكل. هذا يسمى sentence focus. لماذا أقول عليه very important؟ لأن يأتيكم في الريدينج ويتم التلاعب بالتقديم والتأخير بتكنيك اسمه fronting. هذا اللي احنا الآن نعمله في صدد الآن اسمه fronting. كلمة front تعرفون معناه front معناه مقدمة. فfronting نلعب في المقدمة، مرة نحطها في البداية مرة نحطها في النهاية. الجملة نحطها في البداية من أجل أن نركز على جملة النهاية، أو جملة النهاية نحطها في البداية من أجل قلب المعنى، وهكذا. This is called fronting technique، وهذا من أكثر التكنيكات المستخدمة بشكل شائع في الريدينج. فكثير من الطلبة لما يخش في الريدينج، امتحان الريدينج، يتفاجأ إنه في القطعة يكتب هو My grandfather is the wisest man in the town even though he never finished high school. يعني في القطعة في الباسج تأتي بهذا الشكل. هذا في وين؟ هذه في الباسج. وفي الكويستشن يجيبها بهذا الشكل although he never finished high school my grandfather. فيصبح شنو؟ confused. يبدأ الطالب يرتبك. لا ترتبك ولا شيء. أنت افهم الفوكس أين هو يحب الفوكس يكون موجود. فإذا عندك two keywords اللي هي كلمة wisest وكلمة high school بهذا الشكل. عرفت موقعها؟ جاك الحل، سيأتيك الحل بهذا الشكل. هو يقدم ويأخر لتكنيك اسمه تكنيك أكاديمي للفرونتينج، لكن المعنى يبقى، المعنى المفردات يبقى. أوكي، هو لن يسألك عن المعنى في السؤال، لكن مثلا يقول not the wisest يقلبها، أو مثلا يعملها the richest، يغير كلمة wisest الأكثر حكمة إلى richest إلى الأغنى، فأنت تعرف أنه هذه تعتبر false بهذا الشكل. أوكي، عندي هنا from and unlike are both prepositions. هذه هنا أحد حروف الجر. كم حرف جر عندنا في اللغة الإنجليزية؟ طبعاً أنتم تعرفون الin والon والat والover والunder والbehind والnext to near in front of by at over under above. أوكي، كم حرف جر؟ والله هذا this just springs to my mind. هذا السؤال يمكن أنا درسته قبل 20 سنة أو 21 سنة. هذا السؤال سألته آخر مرة قبل 21 سنة. How many prepositions are there in English language؟ كم حرف جر؟ طبعا ولا يجرون شيء. هي المشكلة احنا نسميهم prepositions، نترجمها لحروف جر في العربية، لكن in English they never drag anything، لا يجرون شيئا. اوكي، how many في اعتقادكم؟ واحد يعطيني rough guessing يعني رقم. نجلة 20. اوكي، يعني لا 100 ولا 20. اوكي، يعني 20 شوية أقل و100 very over. Yes, they are around 38. تقريبا في حدود 38. Okay, not 100, not 20, but they are around 38. I say around لأنه في منهم من يستخدم مرات يعني كحرف جر، ومرات يستخدم كحاجات ثانية، حاجات أخرى يعني. أوكي، على العموم خلينا نمشي هنا. طبعا كيف نسيطر عليهم؟ by listening.
لا يمكن أن يسيطرون على حروف الجر بمقارنتها بالعربية. أوكي؟ يعني مثلا نقول on the table، إذا قلت on table و on time، هل ترجمتهم نفس الشيء؟ هنا على وهنا في. إذا هذه مصيبتهم. They have different meanings if they use in different contexts. فهذه تحتاج انه تسيطرون عليها بالlistening والreading. اوكي، خلينا نشوف هنا اللي هي from and unlike. Yes, from and unlike are both prepositions. Put a noun or a noun phrase after them. Differently is an adverb. It describes the verb think and learn. The way left-brained people think and learn is different from the way right-brained people do. شوفوا هنا هذه جملة. The way left-brained people think and learn is different from the way right-brained people do. هذه compound. ليش؟ لأن هنا يعني فيها right brained، هذه subject، وعندي كلها right brained people، ثم عندي verb. كلمة unlike left brainers، شوفوا هنا الاستخدام الجميل. unlike right brainers often know the answer to math problem without knowing how they got it. Unlike left brainers, yes, unlike sorry بس نجاوب على هذه المكالمة بس لو دقيقة. Look at the sentences بينما أجيب على المكالمة، الجملتين الباقية. Okay, sorry for this, but he's one of my friends and he had corona، أصيب بالكورونا المسكين، بس نطمن عليه يعني.
Okay, let's go back. Sorry for this. Okay, خليه إن هذا التليفون مش حيسكت. Yes. إذا حنبدأ هنا. هذه في الجملة التي سبقت استخدمنا، أو كما لاحظتوا استخدام اللي استخدام differ أو استخدم unlike differ. left هنا تستخدم differ is a verb تستخدم. left brain and right brain people differ in the way they think and learn بهذا الشكل، لكن هي بنفس الوقت أداة ربط. أما differently فتستخدم كadverb كحال يصف الفعل الذي قبله. هنأخذ الآن بعض الجمل البسيطة. Circle the words that show contrast in the model paragraph. إذا هنا عندي بعض الكونتراست. مثلا Mary likes to go out at night but Jen prefers quiet evenings at home. هذه اللي قبل شوي سألتي عليها نجلة، هذه جملة تعتبر compound. لماذا؟ لأن عندي فاعل وفعل، وعندي هنا فاعل وفعل مع أداة ربط. Mary likes to go out at night whereas Jen prefers quiet evenings at home. Mary likes to go out at night, however Jen prefers quiet evenings at home. هذه ثلاث جمل كلها ضد بعضها. هل هم يحملون نفس المعنى؟ A, B and C. Yes, I think almost yes. Okay. But with a little differ in the emphasis. Yes, the emphasis is different. A little, yes. The difference is emphasis. التركيز. ما هو الفرق between A and C? A and C. I believe in A it's a very firm and strict contrast. Yes. And فيها شوية حدة. كلمة but شوية فيها حدة، لكن كلمة however. C is less, yeah. Yes. however هنا أعطيك مثلا معلومة يعني مثل ما نقول يعني ليست بذيك القوة، لكن ماشي تمشي مع السياق. Mary likes to go out at night. However, Jen prefers quiet evenings at home. لكن كلمة but هنا but يعني كأنه تعطي معنى negative هنا. يعني هذه positive. Mary likes to go out at night, but Jen prefers quiet evenings at home. هذا هو الفرق. هذا التحسس يا شباب الإكزامينر في الامتحان سيتحسس مع الطلبة اللي يسعون إلى باند 9. يعني أنا طموحي إنه في يوم من الأيام إنه واحد من الطلبة أو طلبتي يوصل إلى باند 9 وأستطيع أن أوصله إلى أن يكون إكزامينر. يعني أستطيع أن أعمل له شورت كات أعطيه خبرتي، أعطيه ما أعرف أو معرفتي، إن يوصل أن يكون إكزامينر إذا حب يعني أو حبت بهذا الشكل. ففقط هذه الأشياء اللي يتم التلاعب فيها في المستويات المتقدمة، هذه الحساسية. أوكي، لا خلاص إحنا اليوم أخذ وش شروط الإكزامينر. أوكي، لازم تكون 4 9s، لازم تحصل يا عزيزي يكون عندك في التيتشنج عندك تيتشنج سيرتيفيكت، لازم يكون عندك مؤهل تربوي أي نوع من التيتشنج، بكالوريوس، ليسانس، آداب، لغة إنجليزية، ترجمة. المهم في حاجة في التيتشنج، هذا واحدة. 2 لازم يكون عندك خبرة لا تقل عن 3 سنوات 3 years في التيتشنج، لا تقل عن 3 سنوات. 3 تجيب 8 في الليسننج، 8 في الريدنج، 8 في الرايتنج، و9 في السبيكينج. فهذه listening، هذه reading، هذه writing، وهذه speaking. وهنا المعضلة 9 في speaking
بهذا الشكل، وتجتاز المقابلة الأولى وتجتاز المقابلة الثانية وتجتاز المقابلة الثالثة. 3 مقابلات يكونون يعني عملية الفلترة، وتكون عندك إلمام كبير في امتحان الآيلتس، تكون خبير فيه حقيقة، في امتحان كيفية تصحيح، شروط امتحان، مش عارف شنو، كيفية عملية الرايتنج والسبيكينج، يعني كأنه أنت إكزامينر، وثم تدخل دورة لمدة 5 أيام، وبعد الدورة يمتحنوك امتحان نهائي في الرايتنج وفي السبيكينج، وإذا جبت الدرجات مطابقة للإجابة النموذجية تبدأ الامتحانات فوراً. أوكي، anyway أنا اختصرت لك كلام بتاع سنوات. أوكي anyway، فإذا يس ملاك، أوكي واي نوت، خلي دائما إحنا نقول سقف التمنيات أو سقف الطموح عالي، شو المشكلة؟ نرفع السقف ونشتغل عليه. Nothing is impossible. شو المشكلة؟ أوكي، شو المشكلة؟ إطلاقاً. إذا كان عاجبك أنت who knows. أوكي يس. أوكي، هنا حنشوف هذه كيف نربط هذه الجملتين رقم 3 مع بعضها. Eating well and exercising will keep you in good health. Exercising by itself will not. Eating well. We can use but. Eating well and exercising will keep you in good health, but exercising by itself will not. اوكي، هل but هنا تمشي مع هذا المعنى؟ ممكن نقولها إذا قلنا however، شنو حيفرق المعنى عن البط عن however؟ However, I think it's more formal, and it maybe it's better in academic writing. No. However, when we talk about the concept, البط معناها الopposite. But however, when you talk about the concept، المبدأ نفسه، يعني يقول لك eating well and exercising both will keep you in good health. However, exercising by itself will not. فهنا أنا أوضح لك إنه مبدأ فقط التمرين لوحده لا ينفع. المبدأ، لكن لما تقولين but تتكلمين عن الأكشن. وهناك فرق ما بين مبدأ الشيء وأكشن، حركة الشيء. إذا وصل المعنى لكم بهذا الشكل أوكي، إذا لم يصل ليس معنى أنه أنتم مش فاهمين، لا، لكن تحتاجون إلى التعرض للغة أكثر. أوكي، إذا نتكلم عن أكشن يعني فعل الأكل وفعل التمارين. إذا يجب أن نقوم بفعل الأكل وبفعل التمارين من أجل أن نحافظ على الصحة. لكن فعل التمارين لوحدها لا يكفي، نحتاج إلى فعلين هنا، فعل التمارين وفعل ماذا؟ التدرب. لما نقول however exercising by itself will not، هنا مبدأ التمرين. يعني الناس يعتقدون أن مبدأ فقط مجرد نقوم بالتمارين كمبدأ، الرياضة والركض والمش عارف شنو، رفع الأثقال إلى آخره كمبدأ. هنا it's not enough. It is not enough. أوكي، طبعا أنا آسف إنه شوي أعطيتها دفعة قوية هذه الحصة، بديت أسخن المواضيع شوية أكثر، يعني أرفع مستوى أو سقف تمنياتي إنه تفهمون هذه، يعني تستطيعون استيعابها. إذا استطعتوا استيعابها يعني lucky، شيء كويس، لكن حتى لو لم تستطيعوا فيجب أن تعرف أن هناك مستوى بهذا الشكل.
افهم اللي فهمته good، اللي فهمته هو يعتبر إنجاز. حاولت ترفع سقف الإنجاز، سقف الطموح، برضو لا ضير بهذا الشكل. Okay. A university has a graduate school. A college usually does not. A university has a graduate school. A college usually doesn't. We can use however and whereas. Yes, whereas. Yes, whereas أفضل. Whereas هنا إذا أنتم بدون تقولين whereas هنا نقول whereas. Yes, whereas. Graduate school, whereas a college usually doesn't. Yes, whereas هنا لأنه yes. Yes, Marco will go to college on a full scholarship. Peter will have to work part-time. Full part-time. Can you use but here? So شو نقول هنا؟ Marco will go. Yes, Marco will go to college on full scholarship, but Peter will have to work part-time. Or however, whereas, you can say whereas. Yes, or yes. I think here, Doctor, we can use all but, however, and whereas, but it's depend on what is the idea that we have. Yes. Or we want to. This is what I said. More. This is what I said. From the context, من السياق نستطيع أن نستخدمها بدقة بهذا الشكل. ولهذا لن تستطيعون فهم اللغة بشكل مباشر بشكل ممتاز إذا لم تركزوا على السياق اللي هو الكونتكست اللي احنا قلنا عليه. الكونتكست المحتوى أو الموقف اللي هو عادة في عنصرين مهمة اللي هو السوشيال aspect والكالتشرال aspect. social society والكالتشر الثقافة بهذا الشكل. أوكي، حتوقف هنا الآن. أتوقف وأريد أنا طبعا متحمس أنه ننتقل إلى زميلكم محمد. ورقته هو لحد الآن الوحيد اللي بعث لي يعني الواجب الهوم وورك، وكاتبه بطريقة رائعة حقيقة، يعني كأنه شغل برزنتيشن، يعني كأنه يقوم بعملية عنده بزنس برزنتيشن، فكاتبه بشكل وأدوات الربط بلون أحمر. صراحة أنا حتى أنا نفسي عمري ما كتبتها بهذا الشكل الجميل يعني. So lucky you. Good job محمد بن خليفة. Well done يعني. لكن Thank you, Doctor. Thank you. Yes, this is the we say the format. Let's get down to business. We say get down to business. هنخش الآن وحنناقش وكاتب السؤال how to choose find a marriage partner. هنشوف رأي محمد. محمد, are you married? Are you married, محمد? Not yet. Not yet. Okay. إذا احنا حنفهم الآن how to choose or the rules, the conditions that Muhammad requires in choosing, we say, a partner. Choosing a marriage partner is considered the most important decision in life. هنا عندما تبدأ بهذه الجملة القوية يجب أن تنتبه على أشياء هنا كثيرة. طبعا أنا سأقوم بعملية، خلينا نشوف إذا نقدر نكبر صارت كبيرة جدا الآن. لا بهذا الشكل لن تكون. لا، خلينا نرجع مرة ثانية أفضل. أول خطأ وقعت به يا سيدي إنه لماذا وضعت هذه الانفيرتد كوماز؟ هل هو عبارة عن citation؟ هل أنت تأخذ كلام من مقتبس من مثلا مقولة، مثلا آية قرآنية مثلا، أو رأي عالم، أو هل هو هذا رأي بهذا الشكل؟ No, it was like this to stress it's in my answer. لا. إذا ليش؟ لأنه بديت هنا بالcitation وانتهيت بنقطة هنا، في نقطة. يعني انتبه،
لم تنتهي بcitation. Choosing a marriage partner is considered the most important decision in life. إذن هنا لا داعي لهذا الشكل لهذه، فقط choosing a marriage partner is considered the most important decision in life. لا يوجد داعي هنا للكوما، أضع لأنه المعنى الجملة قوية جدا فتكفي بنفسها، تقف لوحدها، لا يوجد داعي أنه تطول الجملة. فحتقول it's، تبدأ بحرف capital. It's a lifetime decision that could turn your life to a happy شنو هذه prosperous life, to a happy prosperous life or to hell on earth. واو اوكي، هذه تعرف، هذه انت سجلت الان هدفين بضربة واحدة. اوكي. It's a lifetime decision that could turn your life to a happy, prosperous life or to hell on earth. Wow, that's very strong. Okay, أكاديمياً هل ممكن يعني هذا النوع من الجمل يمشي؟ يعني it's okay، يعني لا أقول أنها غلط، لكن happy, prosperous، يعني prosperous معناه منتعش، يعني شو نقول، ينمو، نامي، شيء نامي، or to hell on earth، جحيم على الأرض. Which one is stronger تعتقد؟ هل هم متوازين كلمة or؟ I made it here I wanted to use an idiom here because I believe it's important in hell on earth. Yes, hell on earth. لكن هنا يا سيد محمد المعنى أصبح قوي جدا. لماذا؟ Why؟ لأن هنا حتكون how to choose. هذه عندك أنت topic sentence topic زائدا المين idea. التوبيك ممتاز. Choosing a marriage partner is considered the most important decision in life. هذه نقدر نسميها topic sentence، ورائعة وماشية ممتازة جدا. حتى هذا الخطأ اللي بسيط هذا يعتبر slip يعني شنو؟ يعني بسيط، لا يعني لا يتم خصم منك أي شيء. الآن لما خشيت في المين idea اللي هي it is a lifetime decision that could turn your life to a happy, prosperous life or to a hell on earth. هذه المين idea. هل أنت راح تشرح لي prosperous و hell on earth؟ راح نشوف الآتي. في الامتحانات الأكاديمية حاول تحط main ideas that you can develop. أنا لحد الآن لم أدخل إلى العمق، لكن راح نشوف ما مدى تطبيق الجمل الآتية أو التي ستأتي مع قوة هذه المين ايديا. مرات الطالب في الامتحانات لما يكون عندك مين ايديا مرات يختار مين ايديا صعبة. صح هي كويسة وجيدة وممتازة، لكن لما يجي يحاول يثبتها أو يعطيها أمثلة وكذا يعني he or she faces difficulties. وهذا النوع مع الأسف بدل ما يقدم لي نحو الأمام يرجعني خطوات إلى الخلف. خلينا نشوف. There are some perspectives which are considered very crucial when it comes to choosing your partner. واو، إلى حد الآن free وماشي الأمور. First of all, and most important is the intellectual compatibility. Wow. The concept that represents considerable similarities in the way of thinking, the vision of marriage and life as a whole, while realizing everyone's role in the organization of marriage is fundamental aspect of intellectual compatibility. I had a friend. Okay. من هنا بدأت الجملة من first of all وإلى حد هنا لم تنتهي. شو المشكلة هنا؟ هذه يقولوا لها too long sentence.
باعتبارك أنت مستخدم أدوات الربط يا محمد، المفروض تستخدمها لمصلحتك وليس ضدك. الاستمرار بالكتابة بهذا الشكل، أوكي، بهذا الشكل بدون وضع نقطة، يعني جملة عملاقة أصبحت بهذا الشكل، انقلب عليك المعنى. انقلب شنو معناه؟ ضعفت، يعني يسموها weakness of consistency، أي التمازج، الثبات، الكوهيرنس والكوهيجن، الفهم والربط. الربط ضعف هنا، لأن لا يستطيع واحد أن يقرأها هذه كلها بنفس واحد. First of all, and most important, is the intellectual compatibility to the concept that represents considerable similarities in the way of thinking, the vision of marriage and life as a whole. As whole, not as a whole. هنا إذن نحط كلمة هنا كأداة ربط، ثم تضع full stop هنا. First of all, and most important, is the intellectual compatibility، أي التقارب العقلي أو التقارب، يعني الانتلكتشوال، يعني مش الذكاء فقط، لكن شنو تقصد بها أنت هنا أنا بقول التقارب العقلي أو التطابق الفكري أو الثقافي. Yes، أو التقارب الفكري أو الثقافي. The concept that presents considerable similarities in the way of thinking, the vision of marriage and life as a whole. ممتاز جدا. إذا لو وضعت نقطة هنا لكانت أمورك طيبة تماما 100%. ثم نبدأ ب while هنا realizing everyone's role in the organization of marriage is fundamental aspect of intellectual compatibility. I had a friend who sacrificed intellectual compatibility with his partner in favor of affection. Okay. إذا هنا full stop أيضا هنا من أجل yes. هل الجملة هذه ماشية يا شباب؟ While realizing everyone's role in the organization of marriage is fundamental aspect. Is a نحتاج إلى a fundamental aspect of intellectual compatibility. I had a friend who sacrificed intellectual compatibility, who sacrificed it. يعني لا تعاود الكلمة، استخدم بدلها ضمير، لأن أنت قلتها قبل شوية هنا intellectual compatibility، فماذا تستعيض عنها بكلمة it، لا تعيد الكلمة، هذه يسمى repetition. Who sacrificed it with his partner in favor of affection. Okay, is that real? Is it a real thing? Yes, it's real. Yes. This, the capital, led his marriage to have an utter failure due to drawing a blind eye on their respective concepts. Wow. حتى idioms. تعرف يا محمد هذه الكتابة لو تم تعديلها بشكل أفضل شوية بعض الكذا، هذه حتحصل بعد 7 في الامتحان. Okay. Second is the emotional maturity. Good. The concept that emphasizes on their consistency. Emphasizes that. لا يوجد داعي لهذا الpreposition. The consistency of emotional connection between the two parties of marriage. Okay. يعني مش two parties of marriage، شو نقول هنا؟ Between the marriage spouses or the marriage partners. هنا It's a legal مصطلح نوعا ما Yes. هذا شنو معناه؟ هذا هنا مثلا نقول عليه over، يعني أعلى من المطلوب. أنت لا تكتب هنا مقالة قانونية،
يا عزيزي محمد، أنت تكتب سؤال how to choose a marriage partner. أوكي، ولا تكتب على مقالة كيف تدمج بين شركتين صناعيتين. فهمتني؟ مفهوم. يس هنا هذه الحساسية. أوكي، مثلا نقول between the two partners مثلا. Therefore هنا حنخلي نقطة ونبدأ بجملة جديدة. This concept is the main motivator of marriage's permanence and durability. Good. Despite it's a very difficult task to maintain the consistency and intensity of emotional connection these days. As a result, okay, إذا هنا مرة ثانية نقطة وننتقل إلى as a result كجملة جديدة. We are witnessing an increase in cheating and separations. Good. Yes. عندي فقط اعتراض على كلمة we. من هم الوي هنا؟ حاول لا تستخدم هذه الضمائر لأنه من هم الوي؟ لا أحد يعلم. Okay. As a result, our societies, people nowadays. فهمتني؟ يعني حط لي شيء واضح. Are witnessing an increase in cheatings and separations. Good. Finally, in this context, we have the perspective of understanding and compromising, despite it's a very big challenge to combine two different lives of two different people in one life. لا أنا شنو in one life. It's manageable when the partners are ready to understand each other's needs and interests and give compromises to get the whole process going forward without problems and setbacks. نقطة. أنت معجب جدا بالجمل الطويلة. Okay. Moreover, each of the partners must feel that the relationship itself doesn't neglect individual entity of the person and his living space. ممكن نقول his وتخلي كلمة her أيضا لأنه تتكلم أنت على الاثنين. His or her living space and gives the complete respect of the individual's goals, dreams, decisions and red lines. واو يا رجل أنت خاش على هذا مش زواج، هذا كأنك خاش على مشروع فضائي. Okay. In conclusion, we need to know that marriage partnership is more sophisticated than just love, passion and affection. While choosing the right marriage partner needs a lot of time, effort, sacrifices and deep decisions. ممتاز جدا، لكن معاه عيب كبير أنت مرة من تحتك من غير ما تنتبه عليه. هذا الكونكلوجن. أريد الكل أن ينظر لي ما بين، خلينا نشيل كل هذه الشخابيط وانظروا لي الجميع كلكم الكلام للجميع ما بين التوبيك سنتنس والمين ايديا سنتنس. اوكي وين هاك decision that could have you. اوكي وما بين الكونكلوجن. هل زميلكم محمد غطى النقاط التي جاء فيها في الانترودكشن؟ introduction conclusion. هل محمد غطى النقاط التي طرحها في الانترودكشن ما بين الكونكلوجن؟ Okay, can I say what I find in this part? Yes. Yes. The first thing that he starts with a very great topic and main idea. لكن unfortunately, Mohammed, you didn't describe يعني precisely
how to describe the happy life and the help. So you should mention how is the happy life with your partner and how to describe this life. And if you have a hell on earth, as you mentioned this idiom, you should describe how is the bad life with the wrong partner. Yes. And at the conclusion, you should also mention, write just in brief, the same idea and the same main ideas that you mentioned in the introduction. Yes, very good. Yes, that's very good. So your conclusion, Mr. Mohammed, actually focuses in here. Here. This is your conclusion, but not, yes, so the conclusion focuses on the discussion, but not the main ideas. Not the main ideas. هذه واحدة. اثنين، المفروض لما تقول happiness زي ما قالت لك زميلتك نجلاء، انه you have to tell me how happy، يعني كيف حتكون السعادة. اوكي. to a happy prosperous life، حياة سعيدة ومزدهرة، او hell on earth، جحيم على الارض. فانت لم تشرح السعادة ما عدا مثال واحد اللي هو هذا، اللي هو صاحبك اللي قلت عليه انه اختار، انه يختار عن طريق فقط وينها المثال اللي قلت له I had a friend، هذا فقط who sacrificed intellectual compatibility. اوكي. اذا كلمة intellectual compatibility لازم تكون، حنغير اللون بس، حنغير اللون من اجل ان نبينها. هذه يا عزيزي لازم تكون هنا بهذا الشكل. وعندك الثانية شنو كانت؟ السكند اللي هي اللي هو emotional maturity، لازم تكون هنا. وبعدين تتكلم، لازم يكون هناك توافق فكري وتوافق عاطفي وتتكلم. وبعدين ممكن تذكر انه هذه تؤدي الى السعادة او تؤدي الى التعاسة. هذا التغيير البسيط لو ركزت عليه صدقني، انا لو اكزامينر حنعطيك التاسك ريسبونس كالاتي. تاسك ريسبونس يعني لو بهذا الشكل الصحيح، انه تتكلم عن الانتلكتشوال كومباتيبلتي والايموشنال ماتوريتي، حنعطيك حتصل الى باند 8. شوف الدرجه هنا. اوكي. كوهيرنس كوهيجن راح يكون باند 8 برضو. وعندك اللكسيكال ريسورس، اقوى درجات الكلمات عندك باند 9، وهذه اول مره اعطي لي طالب في حياتي باند 9 على فوكابولري في هوم ورك، لاول مره اعطيه. اوكي. اما الجرامر يا عزيزي هذه نقطتك ضعفك القاتله، وهو باند 6. Yeah, there's no diversity in grammar. Yes. Yes. لكن you have to be proud of yourself. يعني هذا thank you. Yes. ولهذا عندك of course يعني عندك هذه انت لكن الدرجه الحقيقيه هذه درجتي انا. حنيجي على درجتك انت. التاسك ريسبونس مع الاسف راح يكون عندي 5. لماذا؟ لان اعطيتني مين ايديا شيء. كوهيرنس كوهيجن الفهم والربط عندي ايضا جيد لكن ليس ممتاز، راح يكون 6 لانه في تناقض ما بين الهدف والربط. والفوكابولري لكسيكال ريسورس حيكون 9 اللي هو حقك، والجرامر ايضا راح يكون 6. فراح نشوف الان يعني لو نشوف مع التغيير البسيط لو غيرنا كم راح تكون درجتك ما بين. خلينا نشيل كل هذه الشخابيط. يعني حنعطيك انا الدرجه لو مع التغيير 8 8 9 6. كم الدرجة تطلع؟ قسمها على 4. كم تطلع هنا؟ 5 6 9 6. كم حتطلع الدرجة؟ حتكون بالنسبة ليك هنا 6 6 12 12
9 21 26 اوكي more or less 26 معناها 6.5 هذا انت الان. اما لو مشيت على الشروط اللي اتفقنا عليها راح تكون 8 و8 16 و6 راح يكون 22 واو 29 يعني 29 يعني قريب جدا نقول 30 اذا كان حصل 30 يعني انت الان 7 لا اكثر. شنو 8 و8 16 و6 22 29 يا يس 29 يا سوري انا قلت 7 8 واو واو. فشوف الفرق يا سيدي. اوكي اذا انت عندك قوه. هذه كلمات كم اخذت من عندك وقت؟ هل هذا يعني ببساطه it took most like from half an hour I believe to 40 minutes. Yeah, it took a lot of time and I believe needs to work more a lot on the time management. So 40 minutes you said 40 minutes. Well, if you write like this in the final, that would be great because this is what we need. We need 40 minutes for task 2. Yeah, it's like 40 minutes. Yeah. خلاص you are on the safe side. إذا يا شباب عندنا الآن إجابة نموذجية رائعة حقيقة. يعني حننزلها في الجروب. Thank you دكتور. Thank you so much. فأنت الآن you hit the record. أنت كسرت الرقم القياسي عندما وصلت إلى 9 في بان 9 في الفوكابولري حقيقة، وهذا شيء رائع. معناها أنت you have no problem. عندنا شوية مشكلة بسيطة في الجرامر وفي معرفة الهدف task response، وهذا الكلام للجميع. It's okay if you can manage this. Okay? Yes. You made my day in English. That's an idiom. You made my day. Okay. أنت الآن. Thank you. Yes. فهذا ريكورد ومن حقك تفخر به، ولكن يجب أن نتابع جميعنا إن شاء الله، وهذا الكلام للجميع، إنه الكل نرفع من أدائه، ليس فقط محمد الآن وصل لهذه الدرجة الممتازة، لكن نستطيع أنه لا نرضى بهذا الشكل بل نطمح إلى شيء آخر. أحب من الجميع يا شباب أن ترسلوا لي الواجب، وإذا كان ما عندكم مانع طبعا اللي ما يحب مثلا أن يصحح ورقته على العلن بهذا الشكل ممكن يطلب مني برسالة خاصة يقول لي مثلا give me your feedback، أو نستفيد جميعنا. يعني ليس قصد أنه ننتقد محمد أو نبين أخطاء محمد، بالعكس بل هو المعرفة ومشاركة المعرفة من أجل التعلم. فلا تزعل مني محمد لما قلت يعني بعض هذه خطأ، لكن لا أنا سعيد جدا حق دكتور بملاحظاتك. أنا believe I'm here to learn يعني. يس هو هذا الغرض. لكن أنا يعني أمشي نستنى في ملاحظات وأخطاء أكثر من إن مثلا تشجيع يعني. لا أنا لأنه نمشي مع جميع الطلبة، في اللي لا يحبذ النشر العلني لهذا الشيء يعني على العموم. فإحنا نتكلم عن واقع، وهذا بصراحة يعني حيكون بقى. لكن محمد أنت لم تبعث لي لحد الآن أي تسجيل صوتي. والله tomorrow بإذن الله. يس ما أنا نحب الآن خليتني نطمع أكثر، نرفع سقف التوقعات، إنه أريد أشوف سبيكينج. وهذا الكلام للجميع يا شباب، يجب أن تستغلوني ما زلت موجودا إن شاء الله. أنا أحب أحد يستغلني في هذه الناحية، الاستغلال الإيجابي. أوكي بهذا الشكل. أوكي إذا كانت نهاية أسبوع رائعة حقيقة. وبصراحة الأدرينالين حتى الأدرينالين صعد عندي جدا، يعني بحيث أنا متحمس جدا. كنت نعسان جدا قبل الحصة، الآن أنا ناشط، ممكن حتى ألعب مباراة كرة قدم يعني. لكن لأنه بهذا الإنجاز حقيقة الحمد لله عندنا طلبة بهذا المستوى بهذا الجهد. الكل أرجو أن يبذل do your best. إحنا لا نريد أن نقارن محمد بآخرين، محمد بأحمد أو بسعاد أو بسناء أو كذا أو بشيبان. لا وجه للمقارنة هنا. إحنا نتكلم عن achievement، الإنجاز. do your best يا شباب، وأنا متأكد كلكم عندكم قدرات خاصة جميلة ورائعة، نستطيع أن نعمل معا أن نطورها ونحقق لكم هدفكم إن شاء الله. شكرا لوجودكم معي اليوم، فعلا كانت نهاية أسبوع رائعة حقيقة.
ومحمد حقوم بنشر هذا الواجب في الجروبات اللي عندي، حقيقة أن نشوفهم شنو نوعية الطلبة اللي موجودة حقيقة، يعني كنوع من التشجيع. أوكي بعد إذنك يعني. أوكي فإذا أتمنى لكم نهاية أسبوع سعيدة إن شاء الله، وأنتظر I'm waiting for your homework. تصبحون على خير.